السلام عليكم خوتنا وحبابنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتعرفوا السوق الاسبوعي تاعنا، وامي قالت لي اجي عاودي معايا غدا بيلوبنا غادي تقدى لها شي حاجه، وقلنا نمشيو ونشاركوها معكم ونشاركوا معكم نيت الاجواء ديال السوق وتنتوما تنشطوا معانا. السلام عليكم خوتنا خواتاتنا، كي داير؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ نتمنى لكم دائما تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم عندنا السوق الاسبوعي، واليوم عمرها لبنى ما كتمشيش، قالت تنتلف، بغيت نصيفطها بحالها قالت كتلف. دابا انا مشيت بصح كتلفي. مشيت انا اصلا ما مشيتش. ما كتمشيش كاع السوق. ها ودابا اليوم غنديها معايا، غنلحق غير السوق وغنتلف، غنقول سيري من هنايا غتجيبي ديك الحاجات ما غنخليها تلفها في السوق. وانا غنطلق لك رجلك. غتديري في جلالي. ارجعكم انت تمشي معاك. معايا. كنتمنى دائما بعد ما بانت معايا وضحكت معايا واحد الاخت قالت لي غنعطيك واحد الامانة اللي هي اللبنه، قلت لها والله الا لا عطيني شي امانه غادي نمشي نعطيها نشري لها واحد الحاجة اللي هي مشوقة فيها وباغياها. الله يعطيها الخير اختي، الله يكثر خيرها ويعطيها صحيحتها. اشنو باغيه؟ باغية باب ديال الكوزينة وشرجم. قلت لها خاصها باب ديال الكوزينة وشرجم والحمام. قالت لي هاكي بعدا اللي جابت لك هذه جيبيها، وقلت لها صيفطي لي على حساب كبير باب كبير غنشري حتى باب كبير اللي صيفطي تفحمني ديك، والحمد لله داكشي مسكينه اللي دارت صيفط ليها شي بركة غنمشي نشري لها باب ديال الكوزينه. تقاتلت وصاوبت واحد الكوزينة خاصها باب، خاصها شرجم، خاصها مرطوب، وعلاه دابا نحيدوا لها بعدا الباب هذاك الباب ويدير الله خير. كنتمنى الصحة والسلامة وطول العمر. وعلاش لي ما غاديش نشاركوا معاك وغنديها وتلفها هي وبابا. يلا عاودوا انا معنا. مزاوق ما تنساونيش، تبقى تجليني تما كاين قلبوا عليا. المشاهد راه كيفاش درتي لبنى وحطيها غا في قولوا في ما كان جبدوها هي عاد قالت لكم على الجليل. عاد تلفي انا نحضر لك ولادك. الفيديو باش يعرفوا راك ارضيناك معنا. غادي تابعوني ما توحلي. تنساونيش لا تجليت. تصلوا تصلوا وشوفوا في ما كتلونيش جبدوها. غنخليو حتى الاخير الفيديو وغادي نوريوها لكم، تبقى ثاني تلف لينا وتقول كيف درتوها. واحد النهار واش المشكل وقع ليا، وجات بنتها كتبكي تبكي، قالت لي امي فين هي، امي فين هي؟ قلت لها امك فين هي؟ امك راه ديتها المحل. قالت لي لا امي راه سرقوها، قالوا لي راه داوها شي وحده بالطوموبيله كحلة سرقوا امك في المدرسة. وطفله عندي غتسخى مسكينه بقيت نرش عليها غلمه، انا بنيتي راه ديتها للدار ولا لا؟ قالوا لي امي راه سرقوها. قلت لها والله تا ديتها للدار. بقيت الطفيله الصغيرة كنحلف ليها وانا هزيتها ديتها للدار وقالوا لها الطفيله راه هزوها سرقوها. واحد السبت مشيت للسوق زعما بحال الناس، دابا انا مشيت خاصني نمشي بعدا طريق وحده ونولي عليها هضرتها كلها ونمشي. هي مشيت معايا شي وحده من الدوار معول عليها، ما عرفت شكون قالت لي حبيبتي تسلمت عليا وما عرفت داني نسلم، سلمت لي اخرى درت لقيت عيدي والوطيه ما انا بهادي ما انا هذيك اللي تلفتني عليها حتى هي مشات. تميت غادا مع الطريق الطرفانيه ما غاداش كاع السوق. لقيت واحد المراة قالت لي حبيبتي عاد تقلبي، قلت لها بغيت حبيبتي نمشي بحالي انا مزوقه فيك. ما تبغيش تسوقي. قسما بالله. قالت لي عاودي على تقلبي، قلت لها تقلب على الطريق وغنمشي بحالي. قالت لي عاود ديك التسوق، قلت لها حرام واش شريت حاجة رضينا على 207 5 عاد ولادي قسما بالله. وانت ما كيبان لك مالكي واش دارك شي؟ قلت لها ما دار لي حتى واحد شي حاجة. علاش كتقداي واش ها؟ ما تمشيش من مرة الا مشيت خاصني هاد الطريق اللي فيها الطريق غنجيبو، اللي ما فيهاش ما نجيبوش قسما بالله. علاه ما تمشيش خاصها كاع. عقل عمو التحميره. هذاك اللي كنت معول عليه هو السلعة تنحطو عاد تحيد بقى تيجي عندنا للدوار. ايوا قلت له انا معوله عليك انت جيتي لهنا وجيتي الخضرة وفين شي. يلا يلا تعطوا على محمد وعلى ودابا من بعد ما جينا عند موالي البيبان كنختاروا، تختار شرجم وباب. اختاريتهم من الباب. راه دابا جينا هنايا بقات كون جينا غنبوحنا. اختارت هذا حقاش عنده الشبيك، عنده الشبيك. هذا عنده الشبويك ها انتم. ودابا كتسرجلنا هنايا وكتنزلينا على البيبان الغالية. هذا الشبويك غادي وقيلا خشوا راسهم كنا يكون عادي خرجوا ماشي مشكل، خليني مع الشبويك. المرة اللي ما عندهاش عبارة راسو كبير. زهرة زيد عرفتي زهرة شنو قالت لي؟ قالت لي خدات باب ديال الحديد وشرجم ديال الحديد تقول مشدودة في الحبس. يلا دابا شنو اختاري؟ دابا قولي شنو اختاري في هذا؟ بحال بحال. دابا خاصني غنسلم ليها باب. دابا شافت الشرجم غنتمنى والله نشوفوا شي حاجة عجبتها ولا تبارك الله هنا ولا تطورت. انا راه كان شي حاجة اللي هي كانت شي حاجة اللي هي زعما كاين بسيطة، دابا تبارك الله ولاو ديال الماريو ولا ديال الدجاج ولا ديال الحديد، الغالي والرخيص واللي بغيتي ولا موجود في السوق. وهضر لي طلب ديال اللي ولا اللي بغى الدرويش. الومنيوم. ديال الدرويش. اللي بغى ديال اللي لاباس عليه وبغى شي حاجة مزيانه راه ولا الحق. حقا ملي ولاو هذوك ديال اللي في السوق راه ولاو رخاص، وهم كنا كنجيبوهم ب 10,000 صغير ب 30,000، شحال نقول دابا ملي ولاو في السوق. شنو اختاريتي يا لبنى؟ خدامه كتقلب واش غتسقط واش ما تجيبي لي كيما كان هنا، ما غادي تعاودي معايا انا دابا حد. حرتي. وجابتي لي كيما جابت وانا عجبني. ملي كتجي بلاد ملي تجي للسوق تيحير. وخا امينه خدامه مزيانه. خدات هذا ديال الشباك باش في الصيف واخا تخليه محلول ما تخافيش، فهمتي؟ لا الحمد لله بلادنا ما كاينه شفاره، ما كاين حتى حاجه، كاين واحد دابا بحطيات عليها دابا بحطيات وصافي، وما كاينه حتى شي حاجة الحمد لله في الدواور ديالنا كلها. هاد الليفال ولاو زوينين، ما كانوش شحال هاد ولاو هاد الليفال ديال تركيا، ما كانوش شحال هاد. عجبوني بحق، عجبوني هاد الليفال. خدات منهم زهر هادي لبنى، خديتي منهم؟ خديت منهم هاد الليفال. خايتي بقات تنزل فيا على الباب المخير، قالت لك منو خلقت. بصحتك. هي شريتي لها باب وانا هادي حاطه على زهره، هادي حاطه على كل شيء لها. وانا هاي ندير مقلده قدام المشاهدين، دي معايا باش ندير لك بيت وندير له والو وندير له شراب وندير له الدار، بقات الصاله كترقد فيها، بقات البيت ترقد فيه، كلشي ديالك. الله يا ربي ما تعطرك. لبنى تلف للباب. حبيبتي مشيت لي الباب، قال لك خليه هنا تدوزي تسحب لي. قالت لك هذا غيتهز الباب، تقول هذا دابا كاع هادو الثمن ديالهم بوحدو، هذا زايد الثمن ديال هاد ديال تركيا، زايد الثمن ديالهم. شو الديكور تاعو زوين. زوينين واعرين هادو. اول مرة كنصيب هاد البيبان في السوق، قالت لك ديال تركيا. خديتو الباب اللي اختارت له اللي البنات، عاد شوفي راه الدكة، حيت اللي تحيد يتكتف بحال النعجه راسو يتسمع عظامو. وانا اللي خاصني الدكة اللي مخلصة الباب، هو الدكة هو. شنو باقي ولا صافي؟ وتكاتو تلحقوه الدار. ها الباب اللي اختار لوبنا اليوم غادي هي لا تسويقه لا والو، لا تبقى مشارج. هذه هي تسويقتي. ديال تسويقتك. السيمانة غنصوم السيمانة نطفلوا على روسنا ونقعدوا. بصحتك اختي لبنى، تستاهلي كل خير. تستاهلي الجنة. يلا بالصحة والراحة. ولا في الشراجم ديالنا هنا الالومنيوم، يا اول مرة نشوف الالومنيوم في السوق. ديال الكوزينة، ديال الحماحم، ديال كلشي شحال ولا موجود. السوق عندنا تطور. ولا موجود. مش دابا هادشي اللي كنتعاملوا معاه من بكري، ملي بديت انا كنبني كنتعامل معاه. ملي بدينا كنبني كنجيو هنا كناخذوا منه الشراجم وبيبان وكلشي وهذا، والحمد لله كبر وتيتعامل ديال عبد الوهاب. ولكن دابا الا مشينا لعند الصدور غناخذوه ب 30,000 ولا 40,000. المهم هو كيجي على حساب المستوى ديال الدرويش وهذا، وخا الباب تيكون داير شوية ولكن راه مزيان. وعند الطاووس، هاد الطاووس تركيا ديال تركيا، عنده العود، عنده كلشي، تيعمر السوق كامل ان شاء الله. هو الوحيد اللي كاين هنا في السوق. هو الوحيد اللي في سوق درب العامري، اللي بغى يتقدى شي حاجة يجي هنا للسوق ديال درب العامري. هو بوحدو اللي كاين هنا. ولا داكشي مزيان اللي بان كي دايرين، ولا عنده هذا الشيء مزيان، واللي بغى يتقدى شي حاجة لدرب العامري يجي لهنايا في السوق ديال درب العامري عند هذا السيد. عنده حتى البيبان ديال الحمامات وديال كلشي الومنيوم، كلشي الكوزينات ديال الحماحم ديال اللي بغيتو خشب ولا حديد ولا الومنيوم. طبعا الكاس باش ما يتلفش، الكاس باش ما يتلفش، الكاس اسمه ضرب على شي سيلفي مع السفن. حاولي تدزقوا، حاولي تدزقوا الكاس. كاسه شوية. لا شوية. انا مع سميتو، مع الوالده، مع الصديقات. الدريرات هذوك ماشي صديقات. قالت لك غادي ديروا تصوروا لي الرافد، غنولي نستعطر غنولي نتخلص. وعاد غنبداو ليها هي بالراميد، غنصاوبوا لها داك اش تيقولوا؟ لامو. لابو لابو ولا شنو؟ لامو. الاجراءات هادين. الاجراءات غنكمل فيها الدنيا، وما كيتقابلوش، ما كيتقابلوش الناس في القيادة، في القيادة يتكامشوا. غنكلم غنكلم مع الزحام، شي جر شي غادي تكون خاطري، قال لك ما تكون خاطري. وانا صارت راسي ما. باقي حاطين لهم معاكم مسمن، جبت شدش انايا. انت مسمن، بارك الله عليك. ايوا بعد من البلاد مع صحابهم يتلفونا كاملين واعرة. هاي كان في القهاوي موجودة، كيتخاطبوا البلاد كانوا علموا ها داير مطابع. يلا مرحبا بكم معانا. قالت لك راه كتفاضل، خليها بالجوع. زيدي زيدي، قالت لها لو راه فاضلة كي جا عندك شطره. يلا مرحبا بكم معنا، كنتمنى الصحة والسلامة والعمر ان شاء الله. انا غناخذها شوية لا شوية باش ما عادش نزيد. يلا بالصحة والراحة، وهنا وصلنا معكم النهاية. السلام عليكم.